السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي وعزيزاتي، الله يحميكم ويحمينا، ورجعت لكم حلقة جديدة وطبخة جديدة وسهلة وبسيطة وطيبة ولذيذة تعجبكم تدعوا لي عليها. هي المنسف، كثير سهلة، ما بدها شيء، مكوناتها سهلة مثل ما شايفين. على بركة الله، رأسا على التفاصيل. يلا قولوا بسم الله وصلوا على النبي. شو بدكم مو شايفين قطع لحمة مع عظم، بدكم رز، بدكم الجميد، هذا بيجي جميد سائل أو بيجي طابات بدكم تنعقون قبل بليلة بالمي، بدكم شوية لبن، بدكم بهار، قرفة، زنجبيل، قرنفل، هيل، بدكم شوية لوز وصنوبر حمصين، بدكم خبز رقيق. هلا شو سويت أنا؟ أول شيء سلقت اللحمات وقمت الزفرة تبعهم، بعدين حطيت لهم البهارات هدول شايفينها أنتم، منكهات مع ورق غار، حوالي ساعة ونص بلا طنجة بخار. إذا بدكم طنجة بخار نص ساعة بيمشي حالها إن شاء الله. قمتهم من المرقة، خليت المرقة على جنب. هلا بمرقة اللحمة سويت رزات. الرزات مثل ما بتعرفوا أول شيء صولتهم، غسلتهم، نعقتهم بمي لنص ساعة، بعدين طبختهم بمية اللحمة. هلا مية اللحمة ما حطيت لها ملح، ليش؟ لأنه الجميد له ملح، شايفين شلون ملحه كثير، فانتبهوا ما تكتروا ملح الأكلة تبعكم. هلا شو بدنا نساوي؟ هلا حطيت كاستين جميد، هلا بخلطهم مع 3 كاسات مية اللحمة وبشعل النار تحتهم، ضفنا اللحمات وهلا لربع ساعة على نار وسط ونتم نحرك كل شوي شوي. حطيت الخبزات، هلا بحط عليهم طبقة صغيرة من الرز. هلا بحط عليها الجميد عم بيغلي مشان سقسقهم للرزات للخبزات، بعدين بحط بقية الرزات واللحمات مثل ما شايفين. أحلى بياخذ العال، ريحة كثير حلوة. إن شاء الله تجربوه ببيتكم تعجبكم، سهل كثير ما بده شيء. بتزينوه إذا عندكم بقدونس مفروم كمان ناعم بتقدروا كمان تزينوا عليه، واللي بحب جميد أكثر بيقدر يسكب على جنب. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. وإذا عندكم سؤال ابعتوا لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.